تعرف كيفاش تحول الاعلانات ديالك لآلة ديال الربح لما تسمع محاضرات مملة. يلا نكتشفوا ال SEA مع بعض. انا أميمة، خبيرة في التسويق الرقمي، وفي هذه القناة غادي نعلمك تتقن التسويق الرقمي وتزيد بال business ديالك قدام. فإلا كنتي واجد دير لي واحد like وضغط على الجرس باش يوصلك الفيديوهات، وما تنساش t'abonner. Le SEA ولا اعلانات محركات البحث هي فن الدفع باش يبان الموقع ديالك في الاول على جوجل. مثلا فحال الا كان عندك واحد ال produit كتبيعو مثلا في مرجان، هذاك ال produit الا بغيتي يبان هو الاول ويكون في القدام كتخلص عليه الزيد، يعني كتعطيهم واحد ال commission زايدة. تقريبا نفس الحاجة هنايا، كتخلص جوجل باش يدير لك الموقع ديالك هو الاول ويبين لك ال produit ديالك هو الاول. ولكن رد بالك، الا ما حسنتيش الميزانية ديالك تقدر فلوسك يمشيو يطيروا في الهواء. واحد، خاصك دير اعلانات اللي كتجبد، استعمل عناوين جذابة ووصف مشوق وفيديوهات ولا صور اللي كيجذبوا الانتباه. الاعلانات ديالك خاصها تكون مغرية بزاف، بحال الا جاك شي عرض وما تقدرش ترفضه. جوج، تسيير الميزانية بحال المحترفين. خاصك تلقى التوازن ما بين les enchères اللي قويين واللي كيدخلوا الفلوس. استعمل ادوات بحال Google Ads باش تراقب شحال كتخسر ديال الفلوس. الهدف ديالنا هو ال ROI يكون طالع بلا ما تخسر بزاف ديال الفلوس. ثالثا، خاصك تحلل وتعدل، يعني خاصك تراقب الاعلانات ديالك مزيان وتشوف المعطيات والتقارير اللي كيخرجوا منهم في Google Analytics و Google Ads باش يعطيوك فكرة على واش الاعلانات ديالك خدامين مزيان ولا لا. الا ما كانوش خدامين مزيان كتقدر تعدلهم باش وتشوف واش غيخدموا مزيان ولا لا. voilà، بحال كنصايبو كيكة، نزيدو شوية السكر، نقصو شوية الفرينة، المهم باش نلقاو واحد التوازن وتخرج لينا النكهة زوينة. علاش ال SEA مهم لل business ديالك؟ حيتاش كيجيب لك ال trafic الفوري اللي هو وقود اللي كيحرك المبيعات ديالك. ومهم جدا ال SEA حيتاش كيجيب لك زوار مميزين وكتقدر تجرب فيه استراتيجيات جديدة وتشوف النتائج في بضع ساعات فقط. تخيل معايا لحتي واحد الاعلان ديال ال SEA في Google Ads، وديك الساعة بداو كيجيوك عدد كبير من الزوار في الموقع ديالك على الانترنت. هذه هي القوة ديال ال SEA. الا كنتي باغي تزيد الاعلانات ديالك طبق هادشي اللي قلت لك ودير ال SEA. الا عجبك الفيديو دير j'aime، partage وت abonner باش كل خطره يوصلك المزيد من المعلومات. وما تنساوش باننا حاليا انا كنشرح لكم غير في les leviers ديال ال marketing، من بعد ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تخدموا كل levier من ال marketing بوحدو ان شاء الله، يعني كيفاش تخدموا Google Ads وكيفاش تديروا ال SEO وكل شيء ان شاء الله نعلموا لكم.